هذا واحد من المشاهد المروعة التي عاشها سكان مدينة إزمير خلال اللحظات الأولى للزلزال. انهدت هذه العمارة في أجزاء من الثانية، حالها حال بنايات عديدة في المدينة لم يبق منها إلا الركام. سابقت فرق الإنقاذ الزمن أملا في العثور على ناجين تحت الأنقاض المتراكمة، وشارك الأهالي على نطاق واسع في شهود رفع الأنقاض، خاصة في منطقتي براكلي وبورنوفا اللتين تهدمت بهما أعداد كبيرة من البنايات. ونجحت هذه التعبئة المبكرة في إنقاذ عدد من الأشخاص في الساعات الأولى للكارثة. فأحد المباني المنهارة مثلا كان عمارة ذات طوابق تؤوي 21 عائلة. مدير الهلال الأحمر التركي قال للجزيرة إن الأولوية هي إيجاد ناجين ثم توفير المساعدة والإيواء للمتضررين الذين يتواصل ضبط أعدادهم وحالاتهم، مشيرا إلى أن الهيئة تنسق جهود الإنقاذ مع مؤسسة آفات الحكومية المختصة في مواجهة الكوارث. لم يقتصر فعل الكارثة على تدمير المباني على اليابسة، بل أججت أمواج البحر فتدفقت على أرجاء واسعة من سواحل بحر إيجا، شملت مدينة سفر حصار القريبة من مركز الهزة. حددت إدارة الكوارث التركية مركز الزلزال على بعد 17 كيلومترا من سواحل المدينة وعلى عمق أكثر من 16 كيلومترا تحت سطح الأرض. أما قوته فبلغت 6 درجات فاصلة 6 على مقياس ريختر، وبلغ تأثيره إسطنبول وامتد خارج الحدود إلى الأراضي اليونانية، حيث قتل شخصان بانهيار مساكن في جزيرة ساموس القريبة من الأراضي التركية، وغمرت أمواج البد البحري ميناء المدينة وبعض أحيائها.